السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم طريقتنا شلون نسوي صوت الصوت برنامج كين ماستر. طريقة كلش سهلة. تفوت على كين ماستر، منه تختار مشروع فارغ، تختار اي صورة او خلفية. انا راح اختار خلفية بيضة لان بس راح اشرح عليها، وتمدها حسب انت المدى منه مد حسب مثل الأغنية اللي تشغلها كلها أو الصوت كله، دقائقتين 3 4 حسب ما تريد منه. أنا حطيتها هيج. تختار أي أغنية. أنا راح أختار هسه مثلا هاي، تمشي 5 ثواني أو 6، شي 6، ترجع تختار نفس الأغنية. منه الأغنية الأولى منه 100 فوق 100، لا تلعب ب 100، خلي هو. الثانية حطه 50. زين، تأكد انه الأولى 100. منه صرت تشغل. شوف شخبارك عساك يا المالي القلب والعين اموت تاني وتعيش مثلك انا جيبي كنت موزين بغيابك بس ويا كل الزين واتمنى اعيش وياك احلى سنين حتى شوف شلون صار الصدى حلو. طبعا اذا عجبتكم الطريقة لايك واشتراك وتعليق، واهم شي الاشتراك بالقناة. كان وياكم اخوكم من قناة كي